عبد الله بن رواحة هو صحابي جليل، وكان كاتبا في بيئة لا عهد لها بكتابة، وكان أحد شعراء النبي. استخدم شعره في خدمة الإسلام، وهو أحد النقباء الاثنى عشر من الأنصار، وشهد العديد من الغزوات. وسوف نتحدث عن تفاصيل حياته في الحركة. ولد عبد الله في المدينة المنورة، وهو من قبيلة الخزرج، وكان كنيته أبا محمد. وقبل الإسلام كان عبد الله كاتبا في بيئة لا عهد لها بالكتابة، وكان شاعرا قويا، وقد أسلم على يد الداعية العظيم مصعب بن عمير. وعندما هاجر الرسول للمدينة المنورة صار عبد الله شاعر الرسول، يلازمه ويمدحه ويشيد بالإسلام ويرد على شرائع المشركين، وكان يدعو إلى الله بكل ما أوتي من قوة. وبايع الرسول في بيعة العقبة الأولى والثانية، وكان واحدا من النقباء الذين اختارهم الرسول. وكان لتربية الرسول عبد الله بن رواحة أثر واضح عليه، فإذا أمر الرسول سرع ونفذ، وإذا نهاه اجتنب وتركه. فذات مرة أتى عبد الله النبي وهو يخطب، فسمع عبد الله النبي يقول اجلسوا، فجلس عبد الله مكانه خارج المسجد حتى انتهى النبي من خطبته. فلما علم النبي بذلك قال عبد الله بن رواحة: زادك الله حرصا على طوعية الله وطوعية رسوله. وكان عبد الله ممن أنعم الله عليهم بالجهاد بالسيف واللسان، فقد جاهد مع النبي في غزوة بدر وأحد وحفر الخندق مع الصحابة، وكان شعره سيفا مسلطا على رقاب المشركين، وكان لا يخاف في الله لومة لائم، وعادلا يخاف الله. ومواقف عبد الله مع النبي أنه في ليلة العقبة قال عبد الله للرسول: اشترط لربك ولنفسك ما شئت. فقال: اشترط لربي أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، واشترط نفسي أن تمنعوني منه أنفسكم وأموالكم. قالوا: فما لنا إذا فعلنا ذلك؟ قال: الجنة. قالوا: ربح البيع، لا نقيل ولا نستقيل. فنزلت الآية الكريمة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم، صدق الله العظيم، من سورة التوبة. وأخبر عبادة بن الصامت إن رسول الله عاد عبد الله بن رواحة، قال: فما تنحى له عن فراشه، فقال: هدون من شهداء أمتي؟ قالوا: قتل المسلم شهادة. قال: إن شهداء أمتي إذن لقليل، قتل المسلم شهادة، والطاعون شهادة، والبطن والغرق، والمرأة يقتلها ولدها جمعاء. وكان له أثر على الآخرين. فعن أنس يقول: كان عبد الله بن رواحة إذا رأى رجل من أصحاب رسول الله قال تعالى: نؤمن بربنا ساعة. فقال ذات يوم لرجل، فغضب الرجل فجاء إلى النبي فقال: يا رسول الله، ألا ترى إلى ابن رواحة يرغب عن إيمانك إلى إيمان ساعة؟ قال النبي: أرحم الله ابن رواحة، إنه يحب المجالس لا يتباهى بها الملائكة. وكان عبد الله بن رواحة أثر واضح في إسلام أبي الدرداء، إذ كان أخا لأبي الدرداء في الجاهلية، وكان أبو الدرداء متعلقا بصنم له، وكان عبد الله بن رواحة يدعوه للإسلام فيرفض. فجاءه عبد الله بن رواحة ذات يوم ولم يكن أبي الدرداء بالبيت، فأخذ قدوما يعني فأس، فجعل يضرب صنم أبو الدرداء. ولما جاء أبو الدرداء أخبرته امرأته بما فعله عبد الله، ففكر في نفسه فقال: لو كان عند هذا خير لا دافع عن نفسه، أي الصنم يعني. فانطلق حتى أتى رسول الله صومعة عبد الله بن رواحة فأسلم. واستشهد عبد الله بن رواحة في غزوة مؤتة التي كانت ضد الروم بعد استشهاد زيد بن حارثة وجعفر بن أبي طالب، وظل يقاتل بكل براعة واستبسال حتى طعن رضوان الله عليه، واستشهد يومها عام 8 من الهجرة. وبكده بتكون حلقتنا انتهت النهاردة، واللقاء مع صحابي جديد وحلقة جديدة قريبا إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.